تفضل احكي. وصل بينا الزمان حتى شفنا العجب في ذيك الحفرة، شفنا ناس جاهلين وقلبهم فهام، شفنا ناس ما تعرف تكتب ما تعرف تقرأ، واليوم حبوا يقلبوهم علينا حكام. شفنا ناس كانوا خاينين في وقت الثورة، واليوم قال لك هذو هما اللي جابوا الإعلام. شفنا ناس مساكن صابرة للظلم وصابرة للحقرة، شفنا شحال من واحد خادمته شكام، العام طول هم يتبعوا في صحابين اللبسة الخضراء، جماعة تشيت بالدراهم وجماعة بالتسلام، جماعة داخل الكوميسارية توصل في الهضرة يوصل في اخبار الناس، حاط روحه خدام، جماعة داخل واحد خارج من عند المير، الاخر طالع شاف الدائرة، حسبوهم هم اللي دخلوا الجنة ولا الجهنم. ونزيد نخبركم ثاني راها كاينة ناس اخرى، ونزيد نخبركم ثاني راها كاينة ناس اخرى يصبحوا يستناو في سيدهم باش يلوحوا عليه السلام، وبيو في الدار عمره ما قال له صباح الخير ولو كان غير مرة. عيب عليك يا رخيص تستاهل الإعدام. الله غالب عليه ما خرج ما شاف لا بحر ولا صحراء، من نهار عرفناه ما خرج من الحمام. الحر بلا ما تهضر معاه يفهم بالخضرة، والكلب كلب والله ولو كان تقريه 100 عام. شفنا فيهم بعض الصفات ما كانش في الكفرة، تخزر في وجهه ما فيهش ريحة الإسلام. شفنا فيهم بعض الصفات ما كانش في الكفرة، تخزر في وجهه ما فيهش ريحة الإسلام. اللي يعبد المير والبوليسي هذا أكثر من اللي راه في الهند يعبد في البقرة، واكثر من المشركين اللي يعبدوا الأصنام. راني على بعض الشمايت اللي رخصوا بينا في ذيك الدشرة، وما الرجال نحبوهم ونقدروهم ونحترموهم كل الاحترام. راني عليك انت يا الشماتة يا الموسخ يا اللي مدقلص دقليص، وما هضروليش عليك شفتك بعينيا، حكمناك على la grande تشيت la police، شفناك عيناني توصلهم في اخبار الزواليه، هذا نحيلو ال permis وهذا رجع له ال carte grise، وهذا الزوالي مسكين ركب له قضيه. عيب عليك كبير وتخدم في خدايم بليس، قول لي يوم يخلصوك بالنهار ولا دايرين لك شهريه. قالوا لي تدي سيادك يسهروا كل خميس، كل خميس تديهم يسهروا في بجايه، خلص لهم الويسكي والريكار وانت تضرب الباستيس. عيب وحرام عليك، ما ربحت الاخره ما زدت الدنيا. كابران في الدرك يعيطوا له حضارات، والمير يعيطوا له يا رئيس. هذو لو كان يلحقوا للوالي يسجدوا له، رايحين يقلبونا، رايحين يقلبونا لزمان العبوديه. يا لو كان قدت الايام يا واحد الرخيص، والله ننفاصيك من وجه الكره الارضيه. يا لو كان جات ما كانش la justice، نقلبوكم من سا ونعقدوا عليكم في البلديه، نديركم تحت رجلي وندحسك تدحيس، نحجبكم في الدار وكي تخرجوا نلبسوكم العجار والنقابيه. حوسنا اوروبا وعشنا في باريس وما شفنا حتى جنس كيما انتم بهذه العقليه. يا ربي هزنا منا، حطنا في مالي ولا في النيجر ولا في la Suisse، الله غالب ما قدرناش نعيشوا مع هذه الكافيه. كمل كمل في خاطر ولاد حمام قرقور. ياسر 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 هاي في خاطر زايش مرات الصورة. ديك الزلمه.